صباح الخير الدراري. صافا كلشي مزيان الدراري صافا. It's a purple rain. صوت ديال برينس. صافا الدراري هاد لا فيديو غنبارطاجي معاكم واحد تجربة عميقة قعدت لي في ملي كنت ندوز لي زونتروتيان. دونك شفت دي كومونتير الدراري تيهضروا لي على لي زونتروتيان وبغيت نبارطاجي معاكم واحد القصة وقعت لي مع لي زونتروتيان اون جينيرال. سو دونك كنت شديت الباك بلس 5 في المغرب. يا سلام فرحان براسي. دونك كنت فرحان مزيان اخيرا. وكنت دفعت لفرنسا وقلت اونتر طون غنمشي نبدا نخدم في سونتر دابيل. سو مشيت بحال هكا ندوز لي زونتروتيان في سونتر دابيل. مشيت لكازانيغ شور دوزت واحد لونتروتيان مع واحد سونتر دابيل. دابا تفكرت سميتو ولكن بلا ما نقول سميتو باش ما نديرش لهم اشهار السلبي او ميم طون. حيت دونك دخلت داخل انا نورمالمون انا شوي سور كومون دير شوي سور كاليفيي. حيت نورمالمون في ان سونتر دابيل الانسان كيجي سوا باك ولا باك بلس 2 ولا ما عندوش الباك ولا تيجي باك بلس 5 حتى هو. المهم هو يكون تيهضر بالفرنسي. دونك انا جيت دوزت لونتروتيان وجيت فهمتي جيت بديك ديك ليسبري زعما شوي ان انجينيور خصني نكون دونك كيلكان كي كومون دير كي comment dire, la communication, bon, ok, confiance en lui, d'accord. Quand دوز entretien في التحت دونك في التحت ديال دوك لي لوازير كاتب المهم ميوزيك جيتار بحال هكا وكاتب ليكتور كاتب بي ان ال. بي ان ال هي ديك البروغراماسيون نورولانغويستيك داكشي تاع البرمجه اللغويه العصبيه جوبونس تاع دابا معروفه تاع الكوتشين واللعيبات بحال هكا. وانا كنت متبع دي كوتش امريكان بحال انطوني روبينز بحال دي زيكريفان بحال جوبونس اندي واير. بون c'était plutôt des américains ولا des français ولكن c'était surtout des américains. بون حيت les américains هما les précurseurs تاع هادشي. اي خونا اللي كان دوز دي اونتروتيان كان كوتش و جو بونس كان كيدوز سوا في الراديو سوا في التلفازه مش عارفو. ويقول لي قال لي شنو هي البي ان ال. قلت ليه هكذا كذا قال لي قول لي شنو كتعرفهم دي كوتش. قلت ليه دي زاميريكان. ويقول لي ما كتعرفنيش. قلت له لا ما كنعرفكش. مشات لي سميتو هاد السيد قلت له ما كنعرفكش وبحال ما عجبوش الحال. بون ما تقبلتش في داك لونتروتيان وبحال جاتني واحد الصدمه الايغو تاعي. قلت انا عندي باك بلس 5 وكذا وما قبلونيش. علاش ما قبلونيش وهادي. وواحد اللحظه وليت مهم دوزت اونتروتيان اخر حتى هو ما تقبلتش فيه. وقلت شنو هو البلان. قلت شي بلان تما وما فهمتش كي الدراري ما بقيتش عاقل على كيفاش اناليزيت هذا الشيء. ولكن واحد اللحظه لقيت راسي كندخل لان اونتروتيان. دونك انا جو بونس الشيء اللي قلت في راسي قلت كوم كوا دابا انا عندي ان باك بلس 5 وكان جيت ندوز اونتروتيان مع واحد السيد غالبا ماشي كنت عنده باك بلس 5 دونك غيحس بيا بحال بلوتو ان بو سوبيريور عليه. ودونك هو ما غاديش يعجبو ديك القضيه. دونك انا خصني نحاول خصني تكون اون سوميسيون داك السيد. خصني بحال هكا نبان تحت النيفو تاعي يبان تحت منه باش هو يخدمني عنده ولا يخدمني معاه. اي دونك وليت كنمشي ندوز دي زونتروتيان
où je passe pour un genre pour quelqu'un où je passe comment dire, pour un mec qui اللي عنده bac plus 5 mais دا غير بالتساطيح وما عندوش فريمون دي كومبيتونس في الدومين تاعو وخاصو دابا غير يخدم وصافي ودونك بغيت تفرو في الانفورماتيك وجيت لي سونط دابيل باش ندير اون كارير تما. حيت في المغرب خاصك تقول كوم كوا غتخدم حياتك كامله، ماشي تقول لهم غتخدم 6 شهور ولا 3 شهور، خاصك تبين لهم انك حياتك كامله غتبقى اسكلاف ديالهم. دونك وليت كنمشي بهاد ليدي، كنمشي كنبين راسي تحت من داك تنبين راسي ماشي كومبيتون في الدومين تاعي. دوك باك بلس 5 غير شرويطه وانا تنهضر شويه الفرونسي وغادي نجي نخدم معاكم غير باش نهضر فهمتي. دونك هذا هو كنت ندخل ندخل بهاد ليسبري. ما خصنيش تكون دافع كبير، ماشي ما خصنيش تكون دافع كبير، ما خصنيش تكون تايق في راسي، ما خصنيش نهضر بحال هكا اليز مع السيد وبحال تنهضر مع شي انسان. خصني نهضر ونبقى نقول وي انا ونهبط صوت. دونك وليت واحد بسيكوز ونجح داكشي. اول اونتروتيان دخلت بيه بهاد ليسبري تقبلت مشيت بون. هذيك الحكايه بوحدها لي سونط دابيل. دونك غنكمل باش نهضر لي زونتروتيان. صافي تقبلت في هاد لونتروتيان. دونك مشيت لواحد السونط دابيل اخر بعد 3 موا تا هو درت نفس القضيه تقبلت. صافي لقيت راسي مزيان تنتقبل بيس. مشيت لفرنسا دوزت بروميير اني ديال الماستر، لقيت العام الثاني ديال الماستر وخصني نقلب على ستاج فان ديتود. لقيت اونتروتيان مع كاب جيميني. مشيت لكاب جيميني، دخلت بحال هكا عند واحد السيده، المهم تهضر معايا وانا مشيت بنفس ليسبري اللي عندي اللي كان عندي في المغرب ديال لي سونط دابيل لعيبات كذا. غادي بنفس ليسبري. بون انا عندي باك بلس 5 وداك الشيء، ولكن راني ظريف راني زوين، راني جاي غير نخدم هنا، راني جاي غير دخلت. دوزت المهم بديت تسول فيا كنجاوب فيها وانا بالكوستيم تاعي وبالكرافات وبالقميجه. دابا غير تمشي بالتيشيرت لونتروتيان بيس، ما كاين لا كوستيم لا مشي بالسبادريه بالتيشيرت. تدخل دوز اونتروتيان تاعك هادشي كان غير في الاول. وكانوا بنادم جاو تا هو جاي غير بالتيشيرت عادي. بون انا دوزت مع اونتروتيان تسول فيا ويطلع لي واحد النوطه قلت لي جي لامبرسيون كو تا با كونفيونس ان توا. انا نقول لها بون قلت لها جي با جو فوا با فريمون علاش كتهضري. بغيت تقول لي قالت لي انا جو فوا كيلكان كي comment dire qui a genre qui a un vécu au Maroc ou un vécu ici en France, donc عندك واحد et en même temps عندك là-bas deux masters. En même temps, t'es guitariste, t'aimes bien la philosophie et tout ça, mais j'ai l'impression que t'as pas confiance en toi. Là, donc, أنا بحال مشيت داك دونك بديت نجوي داك لو رول داك الدور وتصيت. دونك لقيتها غادي تدخل لونتروتيان بحال المهم غالبا المهم سورتو فين كنت تكون ديبيوتون ولا في هذيك اللحظه كنت على راسي بالضبط. لعبت واحد الدور، كنت واحد الشخصيه لاعبه في ديك اللحظه فهمتي اللي كنت لاعبها زي صاحب دابي هنا في المغرب. اي دونك ما نقدرش نخرج من ديك الدور باش نخرج بواحد الانسان اخر في ديك اللحظه. اي ما تقبلتش. دونك مشيت قلت واه ذا فاك وما بحال كانت واحد القمعه عليا. دونك ما حملتش راسي وبقيت تنفكر فيها شي يومين ولا 3 ايام وانا تنشوف كيفاش كنت نجاوب، تناناليزي لي كيسيون لي ريبونس وكيفاش كنت نفكر وكذا واللونغاج كوربوريل تاعي وكيفاش. المهم بقيت تنفكر في هادشي. ومن بعد دوز دوطخ اونتروتيان مي هذا التفرقيع. دوز ان اوتر اونتروتيان في اورانج مع 3 الناس اون ميم طون او دوزتو تري بيان وتقبلت فيه. ومهم وداز مزيان
وعاد هنا المهم قصه اخرى انا فهمت الماناجر تاعك، حيت اصلا دابا حنا النيفو ديال باك بلس 5 ماشي عاوتاني باك المهم تمشي لي سونط دابيل، الماناجر تاعك تلقاه واصل تا هو، كتلقاه كلكان شي با لي ابار ليكسبيريونس، المهم تلقاه واصل في الكومونيكاسيون في كلشي. اي دونك حتى العلاقات تبدلات، دونك باش تبقى مركز في لي زونتروتيان. دونك الا بغيت نعطيكم شي نصيحه اللي ديروها في لي زونتروتيان ديال ار اش، اللي غالبا داك اللي تيكون انتروتيان ديال ار اش عاد تيكون انتروتيان تكنيك، غنمشي نهضر عليه بالتفصيل دي فيديو اخرين. ولكن النصيحه اللي نعطيكم مع الار اش اللي كتكون غالبا دريه، هي انك خاص دير في راسك بحال داير مع شي دريه غتصاحب معاها. اول لقاء غرامي ليك مع ديك الدريه خاصك تزرب عليها، خاصك تبين راك راجل، فهمتي؟ حتى بالنسبه للمراه ما تهضرش مع الدراري، حتى العيالات خاص تبين انها مراه وقاده، فهمتي؟ تكون بالنسبه للرجال خاصهم يخرجوا لك التستوستيرون يبان، فهمتي؟ تبان راك واقف من الدخل، التسليمه تكون قاصحه، تبين انك راك كول، راك مرتاح، تكون تضحك، واخا تمثل غير مثل، فهمتي؟ المرات واخا تكون مخلوع المهم ضحك تفلا دير راسك بحال جاي او ميم طون في لي كيسيون كتجاوب تتاخد، فهمتي؟ كتاخد راحتك، ما تكونش مزير، حاول ديما تطلق راسك بحال ملي كتلاقى مع دريه. دابا انت ديرها بحال راسك بحال غتلاقى مع دريه، الا لقيتي مع دريه وبنتي مكمش وداك الشيء، راه ما غاديش تلاقى معاك مره اخرى. انت هذاك الكونتاكت الاول خاص ايغاش تزعط فيك من الاخر، هذا هو البلان. 12 دقيقه دريت على فيديو، دونك كما قلت لكم خاص ايغاش تزعط فيك، الا ما تعطاتش فيك اهم حاجه ما تكرهكش، تقول خونا لا على سورتو دريه راه كتشوفي ابار لو فيت بروفيسيونيل، خاصك تبان بحال هكا، خاص تبان دري بيس كول، سورتو في الدومين تاعنا نهضر على لافورماتيك او ابار كاين دي دومين اخرين كلها، ولكن هادشي تيبقى كومان، هو انك تبان عندك ديناميك سورتو بور ان ديبيوتون ولا شي واحد جونيور اللي عاد جاي عنده عام ولا عامين ديال الاكسبيريونس ولا عاد خارج من ليكول، خصو يبين راسو ديناميك، خص تكون عندك ديك باينه في صوتك، في هضرتك، في كيفاش كتمشى، كيفاش كتشوف، كتبان عندك ديك لينيرجي اللي غتعطيها لهم، حيت انت راك جاي ما عندك والو، بون عندك قاري 5 سنين ولكن ما عندكش اون اكسبيريونس. دونك اش كتبيع لهم؟ كتبيع لهم الموتيفاسيون، تقول لهم انا راني فيا لو فو، عندي فيا، فهمتي؟ في عندي الجمر تحتي، فهمتي؟ يعني انك كتبيع لهم لينيرجي، هما انفيستيو فيك، كيقولوا هذا السيد راه عنده واحد البوتونسيال من هنا واحد العام ولا عامين، دونك غينفيستيو فيك باش يردوا داك الشيء اللي انفيستيو فيك بدا 6 شهور ولا عام ولا عامين، داكور؟ دونك هي هذه اللي دار الدراري. لي كيسيون لي ريبونس في لونتروتيان ديال ار اش وتكنيك غادي نجاوب عليهم فيديو اخرى، دابا ديجا فيديو 13 دقيقه. دونك الدراري اللي عندكم دي كيسيون حطوهم ليا، دي لايك حتى هما تعجبوني الدراري، زعما راكم تسبورتيوني. دونك شكرا اي تهلاو.